صايل يصبق هوا ببيته ولضيوفه، مو هو ببيته صايل ولا شيخ. لو فتح من انت ملحفه من لسانك بعد طويل ترى قصوك. نسيت يوم من عمي راح نطلع عليه سرحني مع الرعيان. ليه صايل ما يصبك هوا للشيخ اغليس ولا ترماح؟ انت ما تنسى، ما تنسى ابد. انسى ما سامح بعد. كل يوم افكر، كل يوم مره حلمت انك جاي يمي وديش تذبحين وتقولي اخ يا غليس، ودي اخذ جبتك ولكم سنوني وانا اخت نواب نايف اقول لك لا ما حد يذبح غليس، ما تذبح حرمه. انا ما انسى شيء. قهويني قهويني.